ديالك جاية. الزودياك ماشي. عرفت. الزودياك اللي غادي تدوز ليهم. نحن راه هو نحن نتواجد بشاطئ بالخير، والان عملية انقاذ غريقين من هذا الشاطئ. للاسف غياب تام للمنقذين، وهذا البحر اللي كتحجوا عدد كبير من الزوار. للاسف هنا كنلاحظوا هنا واحد يلاه عيطوا على واحد الزودياك وهي كتحاول انقاذ هاد الغريقين. قال انقاذ الغريق الاول. مازال العملية ديال انقاذ الغريقين. ها هي الزودياك مرة اخرى كتحاول اجتياز هاد الامواج العالية، وها الغريقين في الباقي مساكن كيتضاربوا مع لو ديال الامواج. ها هي الان الزودياك كتجه لهاد الغريقين. وهي فعلا اجتازت هاد الامواج العالية. الان انقاذ الغريق الاول في انتظار الثاني. استطاعوا باش ينقذوا هاد الغريقين من موت محقق. لاحظوا معايا الان شحال ديال الناس كتسمعوا اخراجهم. هنا لحظة الآن هذا مسكين الغريق. سلامتكم. هاي هاي بارك الله. مسكين. شو اتصال درا، شو اتصال الله يرحمه، شو الجواب سير ماشي. هذا هو دوك الدراري العوامه ما كيبقاوش كيطلعوا هاد الولاد هاد المنطقة اللي كيلقاو غير دوك الناس اللي ما تيعرفوش الامكانيات عندهم محدودة في السباحة. وكي صافي كيشوفوا راه تيغرقوا. ما واحد غير هو العام الاول. ولكن اسمح لي الايام العادية من واش ما كاين لا والو، ما كاين لا حراسة لا والو. صعيب شوية اليوم. شو شنو الحل؟ الحل هي خاصنا ميطناجوره، الوسائل ديال الانقاذ. نعم، زودياك الى غير ذلك. هاد البلاصة اللي راه تيعتقوا الناس اللي كيغرقوا لنا، كيعتقوهم ولاد المنطقة او ولاد الدوار اللي كاينين لنا، الدوار العوام ولا الدوار او ولاد الدوار، ما غير شي حاجة راه الكذوب. حنا كنطالبوا بهذا الشيء باش تكون شي حاجة. نتمنى من الله ان شاء الله. زوين خصو ولاد الدوار، ما تكونش اللي براني، ولاد الدوار ولاد الدوار ولاد الدوار. وهادو من هذا من احسن les plages اللي كاينين في الجديدة، وللاسف ما كاينش حراسة. دابا انا مريح كيبان لي واحد السيد كيغرق. مشيت بال planche à voile باغي نعشقو، ضربنا واحد البحر السقط غارق انا وياه. من بعد بقينا كنعومو، الموج كيضرب فينا، بقينا كنعومو شربنا الماء حنا بجوج. ملي وصلتي عنده شنو قلتي ليه؟ لقيتيه؟ بدا كيفوندي صافي. شنو قلتي ليه انت؟ كيثبت راسك راني غنعتقك. كون هاني ما تخاف ما والو. عاونتيه نفسانيا. عاونتو نفسانيا. قلت لي شد من البلانشا، شد منا، جا واحد البحر ضربني انا وياه. تلاحت البلانشا بقيتي انا وياه، غرقت انا وياه. هذيك اللحظة باش عرفتي انت راه غيجي الزودياك، شكون اللي؟ ما عرفتش انا، بقيت كنصبر فيه. قلت هذيك الساعة غنمشي انا وياه. غنمشي انا وياه، بقيت انا وياه ولا نمشي انا وياه. بقيت كنعوم انا وياه. وكيفاش تمشيتوا لهيه؟ هربتوا على الصخر. على الصخر، انت اللي قلتي لي نمشيو لهيه. قلت لي نمشيو لهيه. انا كنعوم وتجا واحد السيد من الزودياك ويعتقنا حنا بجوج. وكما قلت لك قبيلة، هذه المنطقة ديال سيدي بالخير كيحجها عدد كبير من الزوار من جميع مدن المغرب. واش كاين فيها دوك الحراس المنقذين؟ لا والو، ما عمر كان شي maître-nageur ولا شي حاجة ولا شي وقاية مدنية ولا. وهاد الجماعة اللي كاينه هنا في راسها هادشي؟ في راسها. واش كطالبوا نتوما؟ كطالبوا بالحراسة وبالوقايه المدنية وشي زودياك تكون هنا. كاين واحد الواد خايب. كيكون في العمرة. وقت اللي كيعمر البحر كيكون واد كيجر الناس، حنا اللي كنعتقوا الناس، ما عندنا لا امكانيات لا والو. هو فعلا من خلال الزيارة ديالنا لهذا الشاطئ، هو شاطئ من احسن الشواطئ اللي كاينه في اقليم جديدة، ومع ذلك غياب الحراسة. وهذا النداء كنوجهوه للمسؤولين على هذه المنطقة هذه باش هذا الشاطئ بالخير يخرجوه للوجود، لانه لا يعقل، هو قريب من مدينة جديدة تقريبا على بعد 36 كيلومتر من جديدة، ومن اجمل الشواطئ كما كتلاحظوا في هذه الصور اللي غنوريكم.